وانتم الملابس عليكم؟ اغلب الملابس علينا، نعم، الا الاشياء التاريخية. وبعضها وذا مو اشياء تاريخية، مثل احنا قاعد نشوفكم بالمسلسلات تمثلون وكل شوية بزي شكل، انتم تجيبوها من البيت تجون؟ اي بيها. هو المنتج يقول يابا عندك قاط اسود؟ اقول له اي عندي. جيبه وتعال. اجيب قاط، عندك قاط ابيض؟ اي عندي. زين استاذ، السؤال لو نتكلم بالماديات شوية، ايش قد ينطوك مثل المسلسل؟ المسلسل ايش قد ينطوك مثل 10,000 دولار اقل اكثر؟ الحلقة على المسلسل كله؟ المسلسل بشكل كامل. اكو ياخذ 200 دولار على الحلقة. على الحلقة 200 دولار. اي اكو 300 دولار. اكو انا ما يعني ما اظن، انا اخذت 500 دولار على الحلقة بخان الذهب. وكم حلقة طلعت؟ 14؟ 12 حلقة، وبعدين اضافه حلقتين هاي الفلاش باك يجي تتذكروني. فصار 14 حلقة. تكفي ال 500 دولار؟ هي مو بس ال 500 دولار تجي بالحلقة، احنا ما عايشين على هاي، بس هاي برنامج من هنا. اعرف بس لقاء، يعني هذا اللقاء مثلا عليه فد مبلغ معين اكيد، وبغير قناة هم لقاء اخر. بس كمسلسل جيد 500 okay، يعني انا ما اعرف بالاسعار، انا ما اعرف. لا ايش قد المفروض كان ينطوك يعني؟ انا اتذكر بمسلسل سقوط الخلافة. سقوط الخلافة، okay. عن السلطان عبد الحميد. زين. صورناه بالقاهرة. منو كان البطل؟ عباس النوري، تحياتنا له. عباس النوري يقال، ما اعرف، اخذ 10,000 دولار على الحلقة، وانا اخذت 1000 دولار على الحلقة.